السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبائي، أتمنى أن تكونوا بألف خير. إذا قبل أن أبدأ في نموذج ثاني بالنسبة لمادة الرياضيات المستوى الثالث، أريد أن بغيت نوضح لكم واحد الحاجة. بالنسبة للناس اللي كيتفرجوا على القناة على الرحب وخلاوها والساعة، غير هي حاجة وحدة، مني كتفرج وكتستافد ما فيها باس انك توضع اللايك، لان علاش هذاك اللايك او الضغط على زر الاعجاب كيخلي ان هذا الفيديو ياخذ واحد المرتبه ديالو عند اليوتيوب وكيقدر يستافد منه الجميع. اذا كيبقى كتحفيز لنا بالنسبه لقناتي. اذا تشجيعاتكم هي اللي غتخليني نستمر ونعطي الكثير والجيد بالنسبه ل هاد الدروس او بالنسبه للامتحانات او غير ذلك. اذا احبائي، لا تبخلوا علينا بوضع او الضغط على زر الاعجاب، واذا كنت لاول مره ترى قناتي اشترك فلا باس. اذا بالنسبه بطبيعه الحال هذا ليس إجباري ولكن لكم الاختيار. ننتقل الآن بالنسبة لتمرين رقم 1. ألون البطاقة المناسبة لكل كتابة بالحروف لكل عدد. إذا لاحظوا معي السطر الأول، بالنسبة لنا الجهة اليمين لدينا كتابة حرفية وكتابة رقمية. إذا سوف نبحث عن كل بطاقة على حسب بالنسبة لكل كتابة حرفية. إذا 576. لاحظوا هنا 567. 576. إذا هذه البطاقة الملائمة أو المناسبة للكتابة الحرفية، نلونها. العدد الأخير 765. بالنسبة للكتابة الثانية 404. إذا 404. 440. 444. إذا نلون البطاقة الأولى. 770. لاحظوا هنا 777. 707. 770. إذا هذه هي البطاقة المناسبة. 111. 111. 111. لاحظوا هنا 111. 110. 101. السؤال رقم 2. Je pose et j'effectue. Alors regardez mes enfants, ici ce sont des opérations en ligne أو نقول عمليات أفقية. بالنسبة je pose, ça veut dire je vais poser en colonne ou bien on dit vertical. Alors 3842 moins 1561. Alors regardez, 2 moins 1 est égal à 1. 4 moins 6 c'est impossible. Alors j'emprunte et je barre. Il reste ici 7. Alors 14 moins 6 c'est 8. 7 moins 5 c'est 2. 3 moins 1 est égal à 2. Alors, la différence, c'est 2281. On ne dit pas et 1, on dit 81. Alors, maintenant, 2000, l'opération de l'addition, 2742 plus 1027. Alors, 2 plus 7 est égal à 9, 4 plus 2 est égal à 6, 7 plus 0 est égal à 7, 2 plus 1 est égal à 3. Maintenant, l'opération de multiplication. 795 fois 6. 6 fois 5 est égal à 30. Alors, j'écris 0 et je retiens 3. Alors, 6 fois 9, c'est quoi? 54. 54 plus 3, c'est 57. Alors, j'écris 7 et je retiens 5. Et je barre la première retenue. Alors, 6 fois 7 est égal à 42. 42 plus 5 est égal à 47. Alors, le produit, c'est 4770. Alors, la dernière opération, c'est 976 fois 8, c'est-à-dire l'opération de multiplication. 8 fois 6 est égal à 48. J'écris 8 et je retiens 4. 8 fois 7, c'est 56. 56 plus
4 est égal à 60. J'écris 0 et je retiens 6 et je barre la première. Alors, 8 fois 9 est égal à 72. 72 plus 6 est égal à 78. Alors, c'est 7808 le produit. إذن التمرين رقم 3. لاحظوا معي التمرين رقم 3. رتب الأعداد التالية ترتيبا تناقصيا. نقول تناقصيا أو تنازليا. En français on dit décroissant. إذن تناقصيا أو تنازليا بمعنى من الأكبر إلى الأصغر. لاحظوا هنا لدينا الرمز أكبر. إذا الأعداد لاحظوا لدينا هنا 500 600 500 100 و100. إذا لاحظوا هنا المئات أكبر هو ماذا؟ هو 600 بمعنى 627 لأن أقول دائما نحن نرتب وفي نفس الوقت نقارن. إذا 627 لاحظوا هنا 500 وهنا 500. إذا نقارن بين رقمي العشرات. لاحظوا هنا عشرتان وهنا صفر. بطبيعة الحال 524 أكبر من 500 ولدينا أيضا 123. إذا عشرتان أكبر من هنا 0 إذا 123 وأخيرا 123 أكبر من ماذا؟ من 100. إذا لدينا 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. إذا هنا لا داعي أن نضع الرمز فلنضع نقطة أن ليس لدينا هناك عدد يليه. السؤال رقم 4 نقارن. إذا لكي نقارن نستعمل ماذا؟ الرمز أكبر أو أصغر. إذا بالنسبة لنا alors je compare entre les nombres avec les signes, soit plus grand ou bien plus petit. Alors regardez ici, on a 781, 782. ou bien 781 782. إذا لكي نقارن نبدأ بمقارنة المئات. رقم المئات لاحظوا لدينا نفس رقم مئات. إذا لا يمكن أن نضع الرمز. نقارن بين رقمي العشرات. لاحظوا لدينا نفس رقمي العشرات. إذا لا يمكن أن نضع الرمز. نقارن الآن بين رقمي الوحدات. لاحظوا لدينا واحد فهي أصغر من 2 وبالتالي نقول أن 781 أصغر من 782. الآن 132 123. إذا لاحظوا دائما نقارن بين رقمي المئات. إذا نجد أن لدينا نفس الرقم. إذا لا يمكن أن نضع الرمز. نقارن بين رقمي العشرات. لدينا 3 فهي أكبر من 2 وبالتالي العدد 132 أكبر من 123. السؤال رقم 5 أتمم كما في المثال. لاحظوا لدينا مثال. هذا المثال لاحظوا معي 452 كتابة رقمية 452 كتابة حرفية. ثم لدينا تفكيك العدد إلى مئات عشرات ووحدات. إذا نفس الشيء سوف نكمل بالنسبة للعددين المواليين. إذا هنا 156. لاحظوا معي كتابة رقمية 156. إذا سوف هنا نفكك هذا العدد إلى ماذا؟ مئات بمعنى 100 زائد 50 زائد 6. العدد الموالي 645. إذا هذا العدد بكتابة رقمية سوف نكتبه حرفية. إذا 600 أشرت سابقا أن يمكن أن نربط 400 أو لا نربطها بمعنى يمكن أن نكتب 400 هكذا أو هكذا. كلتا الحالتين جواب صحيح. إذا 645 كما يمكن أن نكتب 645. إذا كلتا الكتابتين صحيحتين. إذا هنا نفكك العدد إلى مئات بمعنى 600 زائد 40 زائد 5. إذا نواصل أحبائي. نأخذ الورقة الثانية ونكمل بالنسبة لنموذج امتحان المستوى الثالث. إذا نواصل أحبائي. السؤال الموالي complète le tableau suivant. إذا هنا عندنا سؤال بالفرنسية
كنلاحظوا بأن الجدول عندنا هنا بكتابة يعني عربية، لا بأس. إذا complète le tableau suivant ou bien نقول بالعربية أملأ الجدول التالي. إذا لدينا العدد ثم رقم الوحدات، رقم العشرات، ورقم المئات. إذا بالنسبة لنا العدد هنا 243. ما هو رقم الوحدات؟ بطبيعة الحال 3. رقم العشرات 4. رقم المئات 2. العدد هنا لاحظوا ماذا لدينا. لدينا هنا المئات بمعنى رقم المئات 7. لدينا هنا رقم العشرات بمعنى 6. رقم الوحدات 4. إذا العدد المحصل عليه 764. لاحظوا هنا لدينا 6 بالنسبة رقم العشرات، 8 رقم المئات، و5 رقم الوحدات. إذا العدد 865. العدد الموالي لاحظوا رقم المئات 4، رقم العشرات 5، رقم الوحدات 7. إذا العدد 457. Alors on dit ici c'est le nombre, le chiffre des unités, le chiffre des dizaines et le chiffre des centaines. إذا السؤال الموالي وهو عبارة عن الهندسة. لاحظوا أننا سوف نرسم مستقيم عمودي على المستقيم A، ويمر من النقطة A يعني بتيتا صغيرة في كل حالة من الحالات. لاحظوا أن الحالة الأولى نجد أن المستقيم A مائل، هنا كأنه أفقي، وهنا أنه عمودي. إذا سوف نرسم مستقيم عمودي يمر من النقطة A. إذا نحتاج إلى ماذا؟ قلم الرصاص ومزوات. مزوات أو نقول الكوس ou bien en dieu français une équerre. إذا نأخذ قلم الرصاص ومسطرة. إذا بالنسبة لنا لاحظوا هذه المزوات. إذا هنا سوف أخذ المزوات ونضعها على ماذا؟ على المستقيم، يعني حافة المزوات هي هكذا. إذا سوف أضع بالنسبة لنا المزوات وسأقوم أو نضعها هكذا. إذا انتبهوا معي. إذا سوف نضع المزوات ثم أقوم بإزاحتها هكذا. أقوم بإزاحتها لكي أقوم برسم المستقيم الذي سيمر من النقطة A. لاحظوا. ثم أقوم بتمديد ماذا؟ المستقيم. ما عطاوناش نسميو المستقيم، أرسم مستقيم عمودي فقط. ثم نضع علامة التعامد. الحالة الثانية، إذا نأخذ دائما مزوات. إذا لاحظوا هنا سوف أضع المزوات هكذا وأرسم ماذا؟ المستقيم المار من النقطة بتيتا هكذا. لاحظوا معي. ثم ثم أرسم المستقيم بحيث يمر من النقطة A. بالنسبة منسوش التعامد، هنا علامة التعامد. المستقيم الأخير فهو عمودي، يعني المستقيم غران A. إذا سوف نرسم المستقيم الذي يمر دائما من النقطة بتيتا. إذا نأخذ مزوات هكذا، لاحظوا معي، ثم دائما محاذية مع المستقيم وأرسم، نقوم بتمديده عفوا هكذا، وبهكذا نكون قد تعامد علامة التعامد. إذا هنا يمر من النقطة A وعمودي على المستقيم A.
إذا فهذا مستقيم أ. إذا إلى هنا أحبائي نكون قد أنهينا النموذج الثاني للمستوى الثالث مادة الرياضيات، ولنا لقاء إن شاء الله في شريط آخر. ولا تبخلوا علينا بوضع ضغط على زر الإعجاب ومشاركة هذه الامتحانات أو الدروس مع الأصدقاء والأحباب. دمتم في رعاية الله وإلى اللقاء.